اسعد الله اوقاتكم حبايبي وين ما تكونون. رجعت وياكم بفيديو جديد. اليوم غدا سهل وسريع ويفيد اهل الدايت، اللي هو دجاج مع الرز. اول شي ضفت شوية زيت وحمست البصل وضفت الدجاج، وراح احمس الدجاج كلش زين واضيف له التوابل. التوابل اللي ضفتها هي كاري، كركم، فلفل اسود، بهارات مشكلة، وملح طبعا حسب الرغبة. وضفت له شوية مي حار، وراح اقبغ الجدر واتركه الى ان يستوي. وبعدها ضفت له جزر مبروش وقدمته ويا الرز وزينته بهذه الطريقة بسلطة اللهانة. لا تنسون حبايبي اللايك والاشتراك وتفعلون زر الجرس. في امان الله.